demander منك حاجة. شغل نهاري اليوم تالي في الجامعة، بغيت نطلع أيا بغيت غير نتصور قبل ما نروح، تليفوني طفالي، est-ce que تصوريني من عندك تسليني في انستا؟ عمي يا صياد، عمي يا صياد. معليش. معليش. نعطيك انستا تاعي؟ صح. صح. بعد نفس الحاجة. صح سير. بغيت نقول لك غير حاجة، هذا صاحبي راه كاميري نخدم les pranks انا. صح.